وبصراحة أنا في هذا الزمان لا أقبل إلا فضيلة الإمام أن يراجع على كلامي ويصحح لي ويصوب ما يراه خطأ في هذا الكلام. وبالأمس طالعني أحد الشباب بمقطع فيديو وطلب مني أن أعلق على الكلام الذي ورد في هذا المقطع، وإحنا هنسمع مقطع الفيديو ثم أذكر لكم ما صدر مني من تعليق على هذا الكلام. معلش سؤال رفيع مش تخين، عايز اساله وانا عارفه ان في ناس كتير قوي هتزعل من السؤال ده، بس عارفين مين اللي هيزعل من السؤال ده؟ هيزعل من السؤال ده بعقل صغير ما بيفكرش بعقله، ولو فكر بعقله بيفهم غلط. ايه السؤال ده؟ احنا ليه دايما بنقول صلى على النبي؟ طبعا عليه افضل الصلاه والسلام، انا مش معترضه. ما بنقولش ليه وحد الله في كل كلامنا؟ استحاله تقعد مع حد، قليل جدا جدا جدا، يعني يمكن 1 في المليون اللي تقعد معاه يقول لك وحد الله. دايما اللي تقعد معاه او يكلمك يقول لك صلى على النبي، صلى على النبي. طب يا جماعه، يعني عليه افضل الصلاه والسلام والنبي على راسنا، عليه مليون افضل صلاه وسلام، بس اكيد مش افضل من ربنا، اكيد مش اهم من ربنا. ربنا اهم، هو اللي خلقه مش العكس. فيا ريت يعني يا ريت يبقى عندنا ربنا مفضل. يعني نفسي اسمع كلمه وحد الله، وحد الله. وأنا علقت للسائل على هذا الكلام وقلت أن قول صل على النبي أفضل من قول وحد الله، وذلك لأن رضا الله والله في ذاته هدف، بينما الصلاة على النبي وسيلة نصل بها إلى هذا الهدف، ودائما الوسيلة أحق بالدراسة وبالاهتمام من الهدف. يعني أنا لو قلت لواحد مثلا النجاح حلو، النجاح مثلا بيثلج الصدر، بيسمو بالإنسان ويجعله يطير في السماء، هيقول لي يا عم الحاج انا عارف كده، بس قول لي انجح ازاي. احنا في المدارس بندرس التغذيه وهي وسيله، ومش بندرس الغذاء وهو هدف، لان دائما الاهتمام بالوسيله بيبقى اكبر من الهدف ذاته. انت لو صاحب شركه مثلا وحاجب نفسك عن الموظفين الموجودين في الشركه وبتراقب هؤلاء من خلال كاميرات مراقبه، ولكنك اخترت منهم شخص وجعلته رسول بينك وبينهم، هتلاقي الموظفين بيتمنوا ود هذا الشخص، وفي نفس ذات الوقت هم حريصون على أن يظل بينك وبين هذا الشخص ود. وهذا ما تفعله الصلاة على النبي. الصلاة على النبي هي طلب أن يكون بيننا وبين النبي ود، وكذلك يكون بين الإله وبين النبي ود. فالرسول حلقة وصل بيننا وبين الإله هو الوسيلة، والوسيلة كما قلت أحق بالاهتمام، ودائما إحسان الوسيلة يؤدي إلى نبل الأهداف. أضف إلى ذلك أن وحدانية الله لا يختلف عليها البشر، ولكن كل يرى الإله من وجهة نظره أو من هواه. يعني لو قلت لأي حد واحد الله هيقول لك لا إله إلا الله، اللي بيعبد البقرة هيقول كده، ولكن هو يظن أن الإله هو البقرة بتاعته. ولو أن الناس جزأوا هذا الإله في الآخر بيوحدوه برضه، فوحدانية الله متفق عليها مع اختلاف وجهة نظر هؤلاء الناس في هذا الإله. ولكن من يعتقد في الإله الذي أرسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والذي كلامه القرآن، من يؤمن بذلك عندما تقول له صلى على النبي لا يتحرج، بينما الذي يعتقد اعتقاد غير ذلك يتحرج جدا من قول صلى على النبي. وإن قلت له وحد الله عادي. ولذلك قول صلى على النبي بيفرز من هو مسلم حق ومن أتباع هذا النبي ومن هو غير ذلك.